يا يما وين بدي احطهم هدول؟ الله اكبر. اليوم العشاء من وين؟ من عند ساندويتش تايم بالورقة دبي. ما بدنا نتقل، اليوم جايبين 30 سندويشة على الخفيف نقرشيهم. ساندويتش تايم متخصص بالمأكولات الكويتية. رح نبلش بأول سندويشة اسمها السالمية. شوفوا لي على هالمنظر هاي، بنسمي بسم الله. لك هاي سندويشة زهرة طيبة، أنا كثير مشتهي هالأكلات. هلا عنا سندويشة اسمها الجهراء، هاي فيها صوصات وبازلة وزهرة. وصلنا لسندويشة اسمها سندويشة الكويت. ايش فيها سندويشة الكويت؟ بطاطا مدورة ولبنة مع مبعوج. لا لا، سندويشة الكويت أول سندويشات لازم تجربوها. وهلا يا أسافة آخر سندويشة هي السندويشة الرميسية. بهي سندويشة الباذنجان كثير واضح فيها، كثير حبيتها. أعطوني هذا ال box. تفضل. شو هاد، كرك؟ كرك. اللي ما يشرب شاي كرك يجي مخربان. هلا بنكمل موضوع البطاطس. حبيته حبيته حبيته. نسيت، قالوا لي في صوص مشان البطاطا، نغطى بالصوص. واعطوني هدول فيهم سمبوسات. ايش هاي؟ هاي بجبنة، هاي بخضرة. يا سافي ما طلع لنا غير هاي. الحمد لله رب العالمين. هذا كان عشاء اليوم، عشاء خفيف نظيف، ما تقلنا نروح نتعشى مع الشباب. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ولا تنسوا الصلاة على الحبيب.